هاي اجواء جزائرية في مارسيليا. السلام عليكم. اجواء جزائرية في مارسيليا عند الشاويه. شوف شوف شوف، هذو 99% كاع جزائريين. واش تقول راك في الجزائر؟ لا والله غتقول راك في الجزائر. العلوش، هاو العلوش، هاو العلوش، راك en direct. قال لك واش راك، ça va شوية؟ لاباس الله، ça va. وانت؟ ارواح ارواح ارواح، زورنا راهي مليحة. راك بالفيستا يا صاحبي. هايلك اجواء جزائرية. هاي كبده كاع، كبده هاملي. والله غنشكرك في الجزائر في العرس. هذا راه يضرب واسمه شكونو؟ راه يهضر مع صاحبه. ها شوا شلاضه واش حبيت، كاين كلشي. والله العظيم راه شكون راك في الدخان تاع الشوا. اجواء كيما على بالكم كاين واحد العباد توحشوها في اوروبا، المانيا، سويسرا وهذوك الدول هذو يتوحشوا قعدات كيما هذو. والله كاين جواز، دوك نصور لكم من داخل الجواز. ها واش كاين، ها وليك اللوبيا، الروز، بطاطا كوشة، هذه وشنو كبده مشرمله، هذيك منهيه هذيك الزروديه من هيه، طاجين الزيتون، سباغيتي بالكرانطيطه، لا لا les lasagnes، هاي ليك اللوبيا من هيه الخضراء، هاوليك المقارون. نعناع وكاين. شو الاجواء؟ انا اعطيني هذا. هم تاعنا هاو فور كاع. واش هواري؟ نادي اورو. بالك شوف، بالك. يا شوف نضربوا فيها الجواز بالدجاج. صديقي راه يضرب في الكبده بالشرمله. هذه وشنو هذه؟ انسان هذا. voilà هاوليك، هاوليك ولا عنده les fans. شوف هذا ماميدو بالك يخلجه. voilà هذه هي الاجواء، هذه هي الاجواء وبصحتنا. هذا ولاو عنده les fans هذا درك ماميدو. حي عليا. حسن. طيب فروج.